عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله متابعي قناة جوهرة أدفايس. اليوم إن شاء الله بغيت نقدم لكم واحد الطريقة غزالة وسهلة ولذيذة اللي هي سباغيتي على شكل بيتزا. بغينا نبعدو شوية على سباغيتي العادية اللي كتكون بلا صوص طوماط. دابا جبت لكم هاد الطريقة جديدة وراقية حتى في الشوفة وبنينة في مذاقها. ودابا البنات غادي نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. بالنسبه للمقادير البنات غادي نحتاجو نص كيلو ديال السباغيتي، ها هي نص كيلو ديال السباغيتي، واحد جوج حبات ديال الطماطم، وعندي هنا دوائر ديال الكاشير هذا اختياري، وهنا عندي 4 ديال الحبات ديال البيض، وهنا عندي فلفله مقطعه شرائح بهذا الشكل، وعندي هنايا فرماج احمر محكوك، وعندي هنايا قزبر ومعدنوس مقطعين، وعندي هنايا الملح والبزار. بالنسبه للملح ملعقه صغيره والبزار نصف ملعقه، وهنا عندي الزعتر البنات واحد الملعقه كبيره ديال الزعتر، وهنايا كاس الحليب كبير، وهنا عندي واحد جوج وريقات ديال سيدنا موسى، وهنا عندي واحد الملعقه كبيره ديال مركز الطماطم، وهنا عندي واحد الملعقه كبيره ديال المايزينا. بالنسبه للبنات الطريقه ديال التحضير ديال هاد السباغيتي على شكل بيتزا هي مفرقه على جوج مراحل. المرحله الاولى غادي نسلق سباغيتي مع شويه ديال الملح وهاد جوج وريقات ديال سيدنا موسى واحد شويه ديال زيت البلديه، وغادي نديرها في الطنجره تسلق ليا. بالنسبه للمرحله الثانيه البنات غادي نطرقوا ليها بعد ما تسلق ليا سباغيتي ونصفيوها ونعاودوا نتلاقاو معكم بلي تتمت الوصفه. وما تنساوش البنات لي لايك وتابوناو معايا في لاشين ديالي جوهره ادفايس وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم الجديد. المهم غادي نخليكم من بعد ما تسلق ليا سباغيتي رجعت لكم البنات بعد ما تسلقات سباغيتي ودرتها في هذا المول كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للفلفله راه غادي ترميوها من بعد ما كدوز 5 دقائق ديال الغليه، كترميوها مع سباغيتي حتى هي كتسلق معاها كيف ما كتشوفوا هنايا. ودابا خديت هذا البول درت فيها العناصر اللي ذكرت قبل، كاين الربيع وكاين مركز الطماطم وكاين المايزينا والبزار والملحه. غادي نخلط هاد العناصر كامله مع الحليب، كاس ديال الحليب كبير، وهاد 4 ديال البيضات، ومن بعد غادي نعاود نتلاقى معكم البنات. المهم صدقوني راه كتجي غزاله، غير جربوها وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. انا غنتلاقى معكم من بعد ما نخلط البيض والحليب وهاد العناصر اللي ذكرت. انا رجعت لكم البنات بعد ما دربت البيض والحليب مع العناصر اللي ذكرت. بالنسبه للحليب راه كتضيفيه بشوي بشوي هو والبيض حتى كتخلطي كلشي وكتجي بهذه الطريقه هذه نتوما كما كتشوفوا. بالنسبه للدوائر ديال الكاشير انا استفتهم بهذه الطريقه هنايا في المول كما كتشوفوا. بالنسبه للطماطم انا غادي نستفها هكا بهذه الطريقه، نستفها بحال هكا. صدقوني البنات راه كتجي غزاله، غير جربوها. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بهذه الطريقه البنات كتستوى. بالنسبه للزعتر كتاخذوا النصف ديال الكميه كتحكوها هكا بين يديكم بهذه الطريقه. شتي كتحكي بهذه الطريقه، كتلوحي هنايا كتخلط العناصر كلها بحال هكا حتى كتمزج العناصر كلها وكتكبيها في هذا المول بهذه الطريقه. حتى كتغطي هذا الوجه كامل بهذا الخليط. هانتوما البنات بهذه الطريقه هكا بهذه الطريقه كتكبي غير بشويه باش هاد الخليط يوصل كلشي.
الطريقه كتعاودي تحليها شويه بهذه الطريقه هكا البنات. صافي بهذه الطريقه. بعد البنات كتاخدوا هاد الفرماج احمر اللي حكيت كديريه من الفوق بهذه الطريقه. البنات خصو يجي متساوي بهذه الطريقه. بالنسبه لداكشي اللي تبقى لينا ديال الزعتر نفس الطريقه كدير ليها هكا نتوما البنات بهذه الطريقه. تحكي البنات يدك مزيان كتعاودي تساويه حتى كيقيس الزعتر المطيشه كامله بهذه الطريقه البنات. كتحاولي تساويها هكا البنات. من بعد كتاخدي زيت البلديه قياس واحد 2 ملاعق كبار كديريها هكا من الفوق هكا بهذه الطريقه. صافي البنات هانتوما كما شفتوا السباغيتي ديالنا على شكل بيتزا. غادي ندخلها دابا الفران على درجه حراره 160 لمده نص ساعه، ومن بعد غادي نتلاقى معكم. انا شخصيا كتعجبني هاد الوصفه هذه، راه غزاله، غير جربوها البنات وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش الا عجباتكم ديروا لايك ها هي البنات السباغيتي ديالنا سو فورم بيتزا هي وجدات كيف ما كتشوفوا هنا في المول. غزاله البنات، راه واحد الريحه طالعه منها يا سلام، راه ما تقوليها غير بيتزا. انا قدمت هاد الوصفه البنات باش نخرجوا على السباغيتي العاديه المعروفه اللي كدار بلا صوص طوماط. بالنسبه للبنات اللي ما عندهاش الفران ديال الضو راه ممكن ديريها في الفران ديال الغاز، بشرط ديري العافيه هي تكون من التحت، ما تشعليهاش عليها من الفوق، شعلي عليها من التحت فقط حتى طيب وتقبط راسها. عاد تشعلي عليها من الفوق باش تعرفيها قبطت راسها. راه كتاخدي واحد الموس كتكي بحال هكا كتخرجيه ناشفها بحال هكا، راه عارفاها بلي طابت. عاد كتشعلي عليها 5 دقائق من الفوق باش كتحمر غير واحد شويه، ما تخليهاش تحرق لها. تحرقت لها الواجهه ما غاديش تعطي منظر زوين. المهم البنات ما تنساوش لي لايك والاشتراك بالقناه وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم الجديد. والى هنا دمتم بخير، والى اللقاء الى الفيديو القادم وشهية طيبة.